ما تقوليليش برك راكي تروحي تشري la gelée من برا ولا ما راكيش تستخدميها في les fruits ديالك، في les tartelettes، الفاكهة ديالك كامل تكحل لك هكذاك. جبت لك اليوم واحد الوصفة ديريها في الدار وهني راسك، دير كمية هايلة وصدقيني واحد البنه ديالها وتشد لك مده طويلة. ديري حفظ للوصفه وقريب رمضان باش تعاودي تولي ليها. اذا ما راكيش دايرة abonnée غير ديري abonnée. جيبي لي كاس تاع سكر، زيدي له كاس غير ربع تاع الماء، حركية bien وخليه فوق النار حتى يرفد الغليه مليح. من بعد جيبي ربع كاس تاع الماء وزيدي له مغرف صغيرة تاع مايزينا، خلطيه مليح وزيديه لهذاك الخليط ديالك وديري une tranche تاع قارص وشوية la vanille وحركيهم مليح وخليهم واحد 9 دقائق ولا 10 دقائق فوق النار حتى يرفد لك الغليه مليح مليح. وهنايا كل ما يجوز عليه الوقت كل ما راح يعقد كتر وكتر. ديريه في بلاره ديالك وخبيه في الفريجيدار، راح يشد لك مده طويلة. تستعمليه في ال nappage ديالك، في les fruits ديالك باقل التكاليف. اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما عليكم غير تخلوا لي j'aime، commentaire، abonnez. ام جايين وصفات بزاف شابين واقتصادية، وروحوا اليوتيوب والانستغرام. سلام.